ارسم شهرتك بلف يا ولد، ارسم ارسم حتى ذا وجهك يطرد النعمة طلعك تخبل. ارسم يا ولد حتى ذا وجهك يطرد النعمة. ارسمك ارسمك حبي. لا ما اريد حبيبي. خليني ارسمك. معود ما اريد. وش بيك؟ شو مبين ضايج وطالع روحك؟ ايش لك دخل؟ ها؟ ايش لك دخل؟ مبين ماكل بوري يا ولد. يلا ولي منا. ايش بيك؟ انت صدقت حلو ما عليك بلايس. يلا ولي. قميصك وزارة التخطيط. يا ولد انا متغادر راح تجيني الاثنين. قعدوا على الصفحة من اكمل اصيح. ماشي؟ يلا. سم شهرتك بلف يا ولد حتى ذا وجهك يطرد النعمة طلعك تخبو. مبين متواعد صح؟ خليني ارسمك. ما اريد. ها؟ ما اريد. ليش؟ ما اريد. وخلنا ارسمك. ما اريد ما اريد. اذا ما اخليها تطلع يوم تلحق وراك انا مو مصطفى. يلا نقعد. ها؟ يلا. استريح. انتبه لي قدام، برجلي ما عاليك خوش، والورده ظل شايله هيجي على مدة طلعت تخبط. بس قبل كل شيء ضربني ب 10,000. هاي خمسة. هاي خمسة. ادري اثنين خمسات تشتغل بلاند كروز كيف. يلا. بس ما طلعنا خفر. مالك شغل، فوتوشوب ما يلحقني في الرسم. انتبه لي انسي قدام انا. شرف ياي تكتوكة لو مخلاصي. شوي اريد نظرة هيك حلوة. غير معانا هاي، قول بلايس. اضحك لي شوية. ايش حالاتك وانت ساكت؟ شوف هاي حواجبك كانت. برجلي معانيك. دخيلك يا رب وشنو هاي؟ ابوي الحر موتنا الحر. والله معود فوق مين؟ واقف ايش بيك؟ قاعد فوق ما جاي رسمك؟ معود غير كان صاحبتي. يلا على اساس هي نجوى كرم. وهسه كملت رسمه، تعال شوفها. بس من هسه اذا عجبتك هاي اللوحة حاول تعطيني فلوس زيادة. شنو هاي؟ هذا انت؟ منو هذا؟ انت من هو؟ معود يا اني، صدق تحكي لك هذا يا اني. يما خلف. لا شو ولا خلف. ابو غضب. يما ابو غضب راح فيها مصطفى راح. النوسي. هذا فاهي جيبه جيبه. ها. يا يابا يا ابوي فوق ما رسمي. الحمد لله وشكر نسوي الفلوس. أمير عادل شاب عراقي عنده قناة على اليوتيوب ينزل عليها مقاطع منوعة، تحشيش، شروحات، تصاميم، معلومات وفلوقات. قناة منوعة. راح اخليكم رابط القناة بالوصف، لا تنسون تدعمونه وتشتركون بقناته.